Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أيها المسلم الكريم، مع هذا القبر المقامة قبل 12 عاما تحديدا عام 2012 حددت منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة اليونسكو اليوم 12 من كانون الأول ديسمبر كاليوم العالمي للغة العربية. أيها الكرام، لا نحتاج إلى قرار فلان وعلان للاحتفال باللغة العربية، لأن هذه اللغة متمثلة فينا ما دامت آيات القرآن تتلى وأحاديث النبي تروى وأخبار الصحابة والسلف تتلى. لا يستطيع أحد ولن يستطيع أن ينزع منا هذه اللغة بإذن الله. نعم، إنها لغة طريفة بلغتها العربية وسهل كلمات معانيها ووقوفها لطلبها. إنها لغة عربية التي وقفت التراث الإنساني العظيم، وهي تعطي لغتها وتستطيع أن تجري مع الحضارة وتنمي مصالحها، وهي قادرة على الشيوع والظهور بالأمانة الإنسانية. لقد قال تعظيم الشعراء أحمد شوقي الدين قال: إن الذي ملأ اللغات محاسنا، إن الذي ملأ اللغات محاسنا جعل الجمال وسره في الصاد. وقال الشاعر الصوفي